Technoplanète. Information claire et nette. مرحبا بكم في كوكب التقنية. متتبعي ومتتبعات كوكب التقنية، السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا التسجيل الذي سنتابع فيه تحدثنا عن الشبكة المحلية. وكما قلنا سابقا، فهذا التسجيل سنخصصه لكيفية ربط هاتف أندرويد بالشبكة المحلية واستعماله في تبادل الملفات على هذه الشبكة. فنذهب إلى الهاتف مباشرة في الشق العملي. أول ما سنقوم به هو معرفة كيفية تصفح الملفات المشاركة على الشبكة. إذا تذكرتم معي ففي التسجيل السابق قمنا بمشاركة مجموعة من الملفات والمجلدات والأقراص على الشبكة، فسنرى كيف يمكننا باستعمال الهاتف الوصول إلى هذه الملفات، وسنستعين في ذلك بتطبيق يدعى نتورك براوزر. ندخل إلى التطبيق. إذن أول شيء سيطلب منا يعني الأذونات، يجب أن نمنحه كل الأذونات التي يطلبها. أضغط على السماح. هنا تظهر نافذة. أضغط على هذا الزر الأول، نوب أعتقد. أول ما سيفتح عليه التطبيق هو زر Open أو فتح، هو ما سنحتاجه. أضغط عليه. أسحب إلى أن أصل إلى Setting أو الإعدادات. أدخل إليها. هذا الخيار الأول لا يهمنا. أسحب. هذا الخيار يجب أن أفعله. أسحب. هذا الخيار الثالث. هذا كذلك يجب أن أفعله، الخيار الثالث. الآن أغلق التطبيق. أغلق التطبيق وأعيد فتحه من جديد. أضغط مرة أخرى على زر Open. الآن سأذهب إلى مانيوال كونيكسيون أو يعني اتصال يدوي، هنا حيث سأتصل بالحاسوب الذي يشارك الملفات على الشبكة. أول ما سيطلب منا هو الأدرس IP للحاسوب الذي سيشارك الملفات. هنا نكتب الأدرس IP. في حالتي سأكتب ال IP الخاص بالحاسوب رقم 192.168.1.2. هنا يخبرنا أنه بإمكاننا أن ندخل اسم لهذا السيرفر كما يسميه هو، لكي ندخل إليه لاحقا دون يعني إدخال الاي بي. سنجده في القائمة، يمكننا الضغط عليه لندخل إليه مباشرة ونرى الملفات التي يشاركها. مثلا أنا أسميه PC1. سميه PC1. استمر في السحب. يطلب منا هنا اليوزر نيم أو اسم المستخدم، وكذلك كلمة المرور. هذا في حالة ما كنت قد أعددت أن الحاسوب يطلب كلمة سر واسم مستخدم
من الذي يريد مشاهدة الملفات التي يشاركها على الشبكة، سأدخل هنا المعلومات الخاصة بي، ولكن في حالتي قمت بإعداد الحاسوب بأن لا يطلب كلمة سر واسم مستخدم، وبالتالي سأترك هاتين الخانتين فارغتين. طبعا هذه الأمور متعلقة بإعداد الحاسوب ليطلب كلمة سر واسم مستخدم، وهذه الأمور كلها تعرفنا عليها في التسجيل الأول. أستمر بالسحب. دومين أتركها فارغة وأذهب إلى ساف أو حفظ وأضغط عليها ضغطتين. أسحب. إذا تلاحظون معي هذه هي الملفات المشاركة على الشبكة من طرف هذا الحاسوب. هذا الأو الذي قمنا بمشاركته في الدرس الذي سبق. أدخل إليه. إذا أجرب مثلا الدخول إلى بروغرام. مثلا أدخل إلى ليكتور ديكرون مثلا. سأجرب يعني تحميل برنامج من هنا. هذه الأصوات الخاصة بالأكابيلا، هذه الدرايفرات مثلا. هذا مجلد به ملفات أخرى نرى. هذا ملف مثلا يمكنني تحميله. كيف ذلك؟ سأضغط عليه ضغطتين، والثانية الضغطة الثانية مطولة. أضغط على الملف ضغطتين، الضغطة الثانية مطولة. ستظهر لي بعض الخيارات من بينها ساف أضغط عليها. سيفتح لي ميفيشي أو ملفاتي، ويمكنني أن أختار أين أود حفظ الملف. مثلا أنا أحفظه في هذا المكان. أضغط على حفظ الموجودة كآخر خيار بالأسفل على يمين الشاشة في حالة اللغة الأجنبية، وعلى اليسار في حالة اللغة العربية. أضغط عليها. إذا الملف الآن يحمل. أرى في الإشعارات. إذا كما نلاحظ الملف يحمل، وعندما يكتمل التحميل سيخبرنا في الإشعارات بأن الملف اكتمل تحميله، وسأجده في ملفاتي بشكل عادي. ويمكنني طبعا حتى تحميل مجلد بكامله، لا مشكلة. مثلا هذا فوكاليزر فواس هو مجلد، يمكنني أن أضغط عليه ضغطتين والضغطة الثانية مطولة ويظهر لي خيارات. هو يعني الإيلوكونس تم تحميله، انتهى التحميل. ساف هذه يمكن الضغط عليها وسيتم حفظ المجلد المسمى فوكاليزر فواس، يعني حتى مجلدات يمكن تحميلها لا مشكلة. وللإشارة هذا ليس تحميل من الانترنت، يعني ليس مرتبط بسرعة الانترنت أو شيء من هذا القبيل. على العكس من ذلك هذا تحميل خاص بالشبكة المحلية، أي أنه حتى لو الراوتر لم يكن به أصلا خدمة انترنت أو فصلت عنه مثلا الكابل الذي يوصله بالانترنت، تركت له فقط كابل الطاقة أو الكهرباء، وكان الراوتر مشتغل والأجهزة متصلة عليه رغم أنه ليست به خدمة انترنت، فستعمل خدمة المشاركة بشكل عادي، وسيمكنني تحميل أي ملف من الشبكة. يعني التحميل ليس مرتبط بالانترنت، بل هو مرتبط بالشبكة بحد ذاتها. كما أود أن أشير أنه بإمكاني أن أدخل أكثر من كما يسميه هو سيرفر في هذا التطبيق. مثلا يمكنني العودة، يمكنني الضغط على Open والضغط على Manual Connection وإدخال IP آخر مثلا الخاص بالحاسوب الثاني، والضغط مرة أخرى على Open وManual Connection وإدخال IP الثالث الخاص مثلا بالحاسوب الثالث، وهكذا. يعني يمكن إدخال عدد
لا محدود من الاي بيات. وعندما أود الدخول إلى الملفات التي شاركها أي حاسوب سأضغط على Open. نرى سأضغط على Open وأسحب. بعد Manual Connection سأجد الأجهزة التي أنا متصل بها. هذا PC واحد الذي اتصلت به، وهنا موجود خيارات أخرى لأنني طبعا الآن متصل بحاسوب واحد. لو كنت متصل بأكثر من حاسوب أدخلت الاي بي الخاص بأكثر من حاسوب، مثلا ضغطت مرة أخرى على مانيوال كونيكسيون وأدخلت اي بي آخر، وأدخلت مثلا في الاسم بي سي جوج، سيظهر لي هنا بي سي واحد وإلى جانبه بي سي جوج. إذا شاركت أي ملف من البي سي جوج يمكنني أن آتي لهنا أضغط على بي سي جوج وستظهر لي الملفات كما البي سي واحد. كما نلاحظ إذا ضغطت عليه تظهر لي ملفات، وهذا قرص الأو ويعني كما رأينا سابقا. هذا بالنسبة للاطلاع على الملفات المشاركة على الشبكة. الآن نود من هاتفنا أن نقوم بمشاركة ملفات على الشبكة، فهذا الأمر أيضا ممكن وسنستعين فيه بتطبيق FTP سيرفر واي-فاي. ندخل إلى التطبيق، سنجد هنا بارامتر، مهم بعد المعلومات هنا نحن ما يهمنا هو بارامتر أو الإعدادات. نضغط عليها، أسحب. هذا الخيار إذا فعلته إذا أزلت عن التفعيل سيطلب مني أن أدخل في هذا الخيار اسم المستخدم، وفي هذا الخيار سأضغط عليه وأدخل كلمة المرور. وبالتالي عندما يود أي هاتف آخر أو حاسوب آخر أن يتصل أو يرى الملفات التي يشارك هذا الهاتف يجب أن يدخل كلمة السر واسم المستخدم، نفس فكرة الحاسوب. ولكن أنا سأفعل الخيار لكي تعطل الميزة. هذا الخيار مهم، من خلاله يمكن أن أحدد ما هو المجلد أو الملف الذي أود مشاركته. أضغط عليه، هنا سأحدد، سأضغط على دوسي بيرسوناليزي لكي أحدد المجلد الذي أريد. طبعا أنا هنا أظهر لي هذه النافذة لأنني أتوفر على أكثر من مدير ملف. أختار فيشي أو ملفاتي، وهنا يمكنني تصفح جهازي لاختيار أي مجلد أو ملف. أختار مثلا مجلد الداونلود لكي أقوم بمشاركته، وأضغط على تحديد الموجودة في الأسفل أعلى اليمين أو اليسار على حسب لغة الهاتف. هنا سأعود مرة واحدة إلى الخلف، أسحب. هذا طبعا الاي بي الخاص بهاتفي على هذه الشبكة. إذا ضغطت على ديماغي ستبدأ مشاركة هذا المجلد. طبعا الفكرة هنا ليس كالحاسوب، وإنما الفكرة هنا هو أنني أضغط على ديماغي فيتم مشاركة الملف أو المجلد الذي أريد مشاركته. عندما أنتهي وأدخل يعني لأحمل الملفات أو ما شابه، أأتي إلى التطبيق وأضغط على أغيطي أو إنهاء لكي تتوقف المشاركة. أسمح له بأن يصل إلى التخزين الخاص بالجهاز. هنا أسحب، يعطيني هنا الرابط الذي من خلاله يمكنني أن أدخل
إلى هذه الملفات المشاركة أو هذا المجلد الذي قمت بمشاركته. طبعا هو يعتمد في المشاركة على تقنية ال FTP أو الفايل ترانسفير بروتوكول. طبعا ويعطيني أولا FTP : وبعدها الاي بي الخاص بجهازي وبعدها نقطتين وأربعة أرقام. في حالتي أنا هذا هو الرقم. هذا هو الرقم الذي إذا دخلت من خلاله على الحاسوب أو على هاتف آخر سأجد الملفات التي قمت بمشاركتها. أذهب إلى الحاسوب لأتأكد من ذلك. لأستطيع الوصول إلى هذه المجلدات على الحاسوب Folder view list. Réseau non sélectionné 1 sur 59. أقوم بالدخول إلى Corbeil 2 سوبيسي. sur 59. طبعا هناك طريقتين. الطريقة الأولى من خلال أن أدخل إلى Corbeil élément. سوبيسي، PC fenêtre. Vue d'éléments liste. أضغط Dossier على groupe développé. F4. Volet non sélectionné. Volet. Adresse liste déroulante. PC développé. أحذف Édition. المكتوب وأكتب الرابط الذي وجدته قبل قليل في تطبيق FTP سيرفر ويفي. FTP. FTP. 2 points. Barre oblique. Barre oblique. Verrouillage numérique. 1 9 2 101 6 8 101 1 Point. 8 8 2 points. 2 2 2 1 Verrouillage numérique هذا désactivé. هو الرابط، كتبته أضغط على إدخال. Adresse FTP, barre oblique 192 168.1.8, 2221 barre d'outils. Tous les emplacements, bouton partagé. Vue d'éléments liste. YouTube Vanciel V1 4.2 1.54. حدث صدار من اليوتيوب المعدل مع الأداة الخاصة به. Non sélectionné ligne 1 colonne 1 sur 34. إذا كما نلاحظ فتح المجلد في مستكشف الملفات وبه كل الملفات الموجودة لدي في الداونلود أو في مجلد الداونلود في هاتفي. .com.google 103 المالت 123 .txt ligne 6 طبعا colonne 6 sur 34. أي ملف هنا أو مجلد يمكنني أن أتعامل معه بأن أنسخه وأخذه إلى سطح المكتب أو إلى أي مكان آخر، ولكن من هنا صراحة يكون النقل نوعا ما بطيء، وإن كان الجهاز ذو موارد ضعيفة فإنه قد يتشنج أثناء هذه العملية وقد لا نستطيع العمل به، خاصة إذا كان الملف كبير نوعا ما. ولكن الطريقة الأفضل هي من خلال المتصفح. Bureau liste. Corbeil 2 sur أدخل 50. G. إلى Gold Web 27. G. Google Chrome 28. المتصفح. Nouvel onglet. Google Chrome. طبعا هنا أذهب إلى خانة كتابة الأدرس بألت دي أو بإف 6 وأكتب F. FTP 2 points. سلاش Verrouillage 192 1 نقطة 168 168. Point. نقطة 1 نقطة 8 نقطتين 8 2 points. وبعدها أكتب 2 2 2 1. طبعا هذا الرابط كما رأينا ظهر لي في التطبيق، يعني طبعا عندكم سيكون مختلف. Verrouillage numérique. أضغط إدخال. FTP, barre oblique 192 168.1.8, 2221 sélectionné. Index de barre oblique. Titre à niveau 1 index de barre oblique. وسيظهر لي هنا Tableau de جدول. 35 lignes et 3 colonnes, bouton nom. Bouton taille. Bouton d'aide de modifier. Ligne 2 colonne 1 lien YouTube. Vanciel V1 4.2 به 1.54. كل حدث صدار من اليوتيوب. الملفات المشاركة والمجلدات. طبعا العيب الوحيد هنا أنه لا يمكنني تحميل المجلدات وإنما يمكن تحميل فقط الملفات. Ligne 3 lien.com.google. Ligne 4 lien. مثلا Ligne 2 lien نجرب. YouTube. Vanciel V1 4.2 1.54. Ligne 7 lien 123. Ligne 8 lien 3e 3 DAD. Ligne 11 lien Audiogamupcom. Ligne 12 lien Book e-commerce. Ligne 13 liens engagement 6C. Ligne 15 lien Firefox Tube 74.0.x. Ligne 20 lien Snaptube via IPv 4.76.0.4 761 4 761 000. ضغطت عليه بزر الإدخال. Téléchargement en cours. 11,9 mégaoctets. Snaptube via IPv 4.76.0.4 761 110 build 4 كما 761 نلاحظ 110 points app galère. الملف يتم تحميله إلى حاسوبي، وهذا
هي نفس الفكرة التي قلناها عن نتورك براوزر. عندما حملنا من الشبكة فهنا أيضا الأمر لا يرتبط بالإنترنت بتاتا، وإنما يرتبط بالشبكة نفسها. أرى هل انتهى التحميل. Sans titre, Google Chrome. Téléchargement, Google Chrome. Tableau vide. Colonne 3. Colonne 4 barre de progression 14. Colonne 3, 47,6 KO barre oblique moins 1827 KO sur 11. Colonne 2. Lien FTP, barre oblique 104. Colonne 3, 29, colonne 4 barre de progression 16. إذا هنا يتم التحميل. Vide. Barre de progression 17. Vide. Barre de progression 17. Vide. Barre de téléchargement en cours. 16 minutes restante d'alerte. أثناء عملية التحميل. Téléchargement en cours. 10 minutes restante d'alerte. Parole désactivée. يعني الناطق. أثناء عملية التحميل نذهب إلى الهاتف ونرى الملف الذي حملناه قبل قليل على الهاتف، الذي هو كان أرى كان الإيلوكونس كنا قد حملناه. نرى هل يعني حمل بشكل جيد وهل هو موجود في ملفاتي. أذهب إلى ملفاتي وأذهب إلى المكان الذي قمت فيه بحفظ الملف. إذا نلاحظ هذا هو الملف موجود. ويمكنني الآن أن أفعل به ما أشاء. هو موجود على هاتفي. أرى هل انتهى التحميل. Pas de parole active vide. Barre de progression 45. 46%. هو من المفروض أن يكون التحميل 55% سريع نوعا ما. Barre de progression 60. كما نلاحظ 68%. التحميل يكون سريع نوعا ما لأنه ليس مرتبط بالإنترنت، ولكن أحيانا يكون التحميل بطيء نظرا لأمور في الشبكة نفسها، ليس في الإنترنت وإنما أمور في الشبكة نفسها. مثلا أكون أنا بعيد عن الشبكة أو الشبكة يعني بها مشاكل يعني. Anglais, français. وطبعا حتى في هذه الطريقة يمكنني أن أضع اختصار non sélectionné. Écho clavier par contexte. أضع اختصار على الحاسوب يمكنني من الدخول إلى الملفات التي يشاركها الهاتف. Folder non sélectionné. ألغي التحديد. Contexte menu. تطبيقات. أذهب إلى جديد أو نوفو. Raccourcière. مسمى إلى راكورسي أو اختصار. Folder view list. Créer un. هنا أكتب Écho clavier par caractère F. الذي هو FTP. 2 points. نقطتين. Barre oblique. Verrouillage numérique. 1 9 2 100 1 6 8 100 1 8 8 2 points. 2 1 Verrouillage numérique. إدخال. Entrer un nom pour ce raccourci. وأكتب Édition مثلا فون. N. Bureau liste. Google Chrome 28. Fond 60 sur 60. مثلا هذا هو فون. Téléchargement. Google Chrome ligne 1. Télécharge. Vide. Lien FTP. Vide. Colonne 3 lien affiche. Lien FTP. Colonne 1 lien SnapTube. Colonne 2 lien FTP. Vide. Colonne 3 lien affiché le dossier. هنا تم تحميل الملف. Index de barre. أغلق. Bureau liste. 160 sur 60. هذا فون. Fond élément de liste focalisé sélectionné 60 sur 60. أضغط عليه سيفتح لنا في المتصفح الملفات المشاركة من طرف الهاتف. طبعا لأن يعني هذا الرابط لا يتغير دائما يبقى هو نفسه. يعني كلما أشارك من الهاتف أي ملف أو مجلد فإن الرابط يكون نفسه لا يتغير. Tableau de 35 lignes et 4 colonnes de visite. Colonne invite board. Ligne de lien YouTube 27 Ligne 3 lien fichier.com. Ligne 4 lien fichier.com.google.chrome.ms85f. هذه الملفات موجودة. فقط وجب الإشارة إلى أن الملفات المسماة باللغة العربية في هذا المكان عندما أدخل إلى الملفات المشاركة من طرف الهاتف عبر المتصفح فإن الملفات المكتوبة باللغة العربية يحدث فيها مشكل. طبعا فقط في القراءة الناطق لا يقرأها بشكل جيد، يقرأ فقط رموز وأمور يعني غير مفهومة، ولكن طبعا يمكن تحميلها بشكل عادي لا تحدث أي مشاكل. فقط المشكلة في قراءتها، يعني الناطق لا يقرأها. Bureau liste. Fond 60 sur 60.
Fond 60/60. كما يمكنني طبعا أن أشاهد هذه الملفات المشاركة من طرف الهاتف عن طريق هاتف آخر، والطريقة هي أنني كالحاسوب تماما أدخل إلى المتصفح. طبعا لا داعي للتطبيق لكي لا نطيل. أدخل إلى المتصفح على الهاتف، أذهب إلى مكان كتابة العناوين الباغ.adresse، وأكتب الرابط نفسه الذي سيظهر لكم في التطبيق. في حالة مثلا أنا سأكتب ftp://192.168.221.2021 وأضغط على الذهاب أو بحث. سيفتح لي الصفحة كما فتحت في الحاسوب، وأي ملف أود تحميله يمكنني الضغط عليه وسيتم تحميله إلى هاتفي. وكنقطة أخيرة لكي أختم، بالنسبة للإخوة الذين لم يستطيعوا أن يميزوا لماذا استعملنا في المرة الأولى برنامج نتورك براوزر للاطلاع على الملفات المشاركة على الشبكة، وفي المرة الثانية استعملنا المتصفح، فباختصار يمكن القول على أن البروتوكولين الذي يتم بهما مشاركة الملفات مختلفين. أي أن في الويندوز يشارك الملفات عن طريق بروتوكول يدعى SMB أو Server Message Block، ومن الهاتف الأندرويد نستعمل بروتوكول يدعى FTP File Transfer Protocol. ولذا فالطرق مختلفة. إذا أردنا الدخول على ملفات مشاركة عن طريق بروتوكول SMB، أي أن الحواسيب هي التي تشارك هذه الملفات، حواسيب العاملة بنظام الويندوز، فإننا نستعمل بعض التطبيقات كنتورك براوزر. وإذا أردنا الدخول على ملفات مشاركة عن طريق بروتوكول FTP، أي تلك التي يشاركها هاتف الأندرويد، فإننا نستعمل المتصفح. إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا التسجيل. في التسجيل المقبل سنتحدث عن كيفية تبادل الملفات على الشبكة، ولكن هذه المرة من خلال هاتف آيفون. فشكرا على حسن استماعكم، وإلى التسجيل القادم.